تدري أن الحركة بركة والرياضة هي أساسها؟ مجهود بسيط تتدرج فيه لين ما يصير عادة يومية، والأهم أنها عادة صحية. للرياضة فوائد كثيرة، تعرفها؟ بسيطة، أنا بقول لك عنها. المشي يعالج الإشخير المحرج. شلون؟ فبحسب رأي الخبراء أن الأشخاص اللي يعانون زيادة الوزن أكثر عرضة للمعاناة من الإشخير بسبب ضغط أنسجة الرقبة على المجاري الهوائية. فإذا مشيت بانتظام يخف وزنك وتتعدل وضعية نومك وتنفتح مجاري تنفسك ويقل الإشخير المزعج.